أبسط مقادير وأسهل طريقة في متناول الجميع لتحضير الكعك الوجدي. ضروري ومؤكد كل دار مغربية خصها تحضر الكعك الوجدي بهاد الطريقة. اليوم جبت لكم جميع النصائح والمقادير بساط، خليكم معايا في هذا الفيديو غتكتشفوا المقادير والطريقة التحضير. كيجي رائع وبنين وكيوجد بسرعة. خليكم مع الفيديو تكتشفوا المقادير والطريقة التحضير البنات. السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. رمضان مبارك سعيد، كل عام وأنتم بألف خير. مرحبا بكم معايا البنات في قناتي أم حبيبة متنوعة. اليوم غنوجدو إن شاء الله كعك الوجدي بطريقة مبسطة ومقادير بسيطة. خليكم معايا إن شاء الله غنوجدوه للعيد الفطر. غنكتشفوا المقادير وطريقة التحضير. المقادير كالتالي: كأس ديال السكر سنيدة بهذا الحجم، نصف كأس ديال الزنجلان كامل، كأس ديال الزيت المائدة، ملعقة صغيرة حبيبات خميرة ديال الخبز معجونة، جوج كيس ديال الخميرة ديال الحلوى من فئة 8 غرام، جوج ديال البيضات، جوج معالق كبار مطحونين ديال حبة حلاوة، جوج معالق كبار مطحونين ديال النافع. هادو هما المقادير ديالنا ساهلين البنات ديال الكعك الوجدي، ناجح وكيجي بنين البنات وكيوجد بسرعة. خليكم معايا تكتشفوا الطريقة. كنحتاجو كيلو ديال الدقيق خاص بالحلويات، الماء حسب الخليط. غندوزو للطريقة البنات. غنحتاجو كيلو ديال الدقيق خاص بالحلويات، غنضيفو البنات جوج معالق ديال حبه حلاوة، جوج معالق ديال النافع مطحونين بهاد الطريقة. شوفوا ملعقة صغيرة ديال المعجونه، كأس ديال السكر سنيده، جوج اكياس ديال الخميره ديال الحلوى، غنخلطو النواشف في الاول. خلطوا النواشف البنات بهذه الطريقة، عاد نضيفوا الزيت وحبه ديال البيض، حبه نخليوها حتى الاخير ندهنوا بها الكعك الوجدي باصفر بيضة، والبيض نلصقوا به. دابا تشوفوا معايا الطريقة. دابا غنضيف نصف كاس ديال الجنجلان محمر، نخلط بيد البنات. غنحتاج حبه ديال البيض، بسم الله. مقادير بساط كيدير لكم كعك بنين البنات وناجح 100%. تبعوا غير الطريقة والمقادير مضبوطة. كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر سنيده، الماء حسب الخليط، ملعقة صغيرة ديال المعجونه، جوج معالق ديال النافع مطحونين كبار، جوج معالق كبار ديال حبه حلاوه. غنضيف البيضة ديالنا، غنضيف الزيت، نفس الكاس اللي غتعبروا به البنات المقادير غنعبروا به كلشي، قد السكر قد الزيت. الدقيق كيكون فيه الانواع، نقدر نحتاجو كاس، نقدر نحتاجو نص كاس، على حسب الدقيق واش كيشرب ولا لا. يعني نخلطوا المقادير ديالنا، الزيت والسكر، العجين ديالنا مع بعضياتنا مزيان، عاد نضيفوا الماء في الاخير. بدات لي جوج كيسان، غنزيد واحد الملعقة ديال الماء. شوفوا كيفاش كتكون العجين، كتكون بهذه الطريقة. انا دلكتها مزيان، شوفوا البنات نديرهم مكورات صغار البنات كاملين ونبداو الخدمة. نبقى مستمر بهذه الطريقة البنات. غنكملوا بهذه الطريقة البنات العجين ديالنا كامل ونتلاقاو. شوف البنات غنستمروا بهذه الطريقة قد قد، غنقدوهم مزيان، نلصقهم بابيض بيضة ونتلاقاو البنات. نلصقهم هكا بابيض بيضة هنا. ابيض بيضة، كنهزو المعلقة الصغيرة نديرو هكا بهذه الطريقة، نديرو شوية هنا، شوية في هذا القنت، شوية في هذا القنت، بهذه الطريقة البنات، ونلصقو. نلصقوها بهذه الطريقة البنات ونقلبوها. كنقادو الكعك ديالنا مزيان نقاد بهذه الطريقة. من بعد نديرو ابيض بيضة في الجنب ونلصقوه بهذه الطريقة. شوفوا البنات هاك غنستمر بهذه الطريقة كاملين، عاد نقطعوهم البنات ونديرو في اللاطه. هو راه فيه خميره ديال الخبز، فيه خميره ديال الحلوة، كيتنفخ كيتضاعف الحجم ديالو. من الافضل ديروه رقيق البنات. بغيتو ديروهم صغار ديروهم، بغيتو ديروهم كبار ديروهم بهاد الطريقة البنات. خدوها البنات بهاد الطريقة. شوفوا البنات، بغيتو صغار كديروا صغار، بغيتو كبار كديروا كبار. بهاد الطريقة. نصطم بهاد الطريقة ونطلقها. بحال الكعك ديالنا البنات نبسطو شوية باليدين بهاد الطريقة. غنجيبو الموس نقطعو هكا بالجنب. شفتوا البنات، نخليو مسافة بالجنب هكا، وغنديروه في اللاطه، غندهنوه اصفر بيضة، غنخليوه مده 30 دقيقة يخمر، عاد ندخلوها البنات للفران. شوفوا البنات بهاد الطريقة، شفتوا؟ غنزيد معكم واحدة اخرى، غنبسطوها شوية باليدين نقادوها بهاد الطريقة. غنبدا نقطع غير الجناب. كيجي مقرمل البنات، المذاق ديالو بنين بهاد الطريقة. شوفوا البنات كيفاش كندير لها، كنبسطها شوية بيدي، كنقطعها بالموس غير بالجناب. ممكن تقطعوا بالجنب، ممكن تقطعوها التقطيعه عادي كيف ما كيبان لكم دابا في الصورة. شوفوا البنات صافي، كنديروه في اللاطه مدهونه بالزيت او مفرشه بورق انفليزي حتى كنعمروا اللاطه ديالنا، عاد كندهنوها باصفر بيضة ونخليها تخمر 30 دقيقة، نصف ساعة. شوفوا البنات انا خرجته من الفرن بعد ما تحمر، كيجي بهاد الطريقة. غنخليه حتى يبرد عاد نحيدو من اللاطه. جربوها البنات، راه كيجي رائع، كيخرج كمية وفيرة. انا قدمته بهاد الطريقة. شوفوا البنات كيجي محمر ومقرمل وبنين بزاف. اللوغو ديال الزنجلان مع حبه الحلاوة مع النافع، عنده واحد المذاق ما شاء الله بنين بزاف، والمقادير في متناول الجميع، كاينين في كل دار. نتمنى تجربوها البنات وترجعوا لي الخبر. شوفوا البنات كيجي اللون موحد، طيب مزيان، واهم حاجة بنين بزاف، وشي حاجة دايرينها في الدار. نخليكم البنات مع الفيديو. الى عجب لكم هذا الفيديو ما تنساوش بنات ال like والتعاليقكم الرائعة والمشاهدة وال partage مع العائلة والحباب. كنتمنى لكم عيد مبارك سعيد، الله يدخلو عليكم بالخير والرزق وباش ما تمنيتو ان شاء الله. تخليكم مع الفيديو حتى الفيديو القادم، بسلامه، دمتم في رعاية الله وحفظه، الى الملتقى ان شاء الله. لا إله إلا الله.